بابا يسوع، وحشتيني. مالك زعلانة ليه؟ مش قادرة أتكلم، تعبانة قوي. طيب ممكن تهدي وتحكي لي؟ أنا عارف، بس أنا وحشني صوتك وعايز أسمع منك. ماشي، بس أنا دلوقتي لوحدي في العالم، رغم أني في ناس كتير أعرفها، بس كأني محدش يعرفني. زهرة قدام الناس كلها أن حواليا أصحاب كتير، بس لا، أنا لوحدي، بس بظهر قوية. أنا تعبت بجد يا رب. وأنا رحت فين؟ أنت موجود، بس أنا بزعلك كتير ومليش وش أكلمك. أنا بحبك. وأنا كمان يا رب صدقني، نفسي في طلب. ممكن؟ أيوة طبعا، نفسي تكون معايا دايما. تعودنا عن كل الناس دي بوجودك في حياتي. نفسي أحس بفرحتي معاك، ونفسي أبقى في حضنك دايما. أنا محتاجة لك قوي يا رب. أنا معاك ومش هسيبك، حتى لو سبتك الدنيا كلها أنا ناقشك على كف إيدي. إيه ده؟ يعني أنت مش زعلان مني لأن كنت بنشغل بالناس وسيبك؟ لا مش زعلان، أزعل إزاي من بنتي؟ طيب هتكون جنبي على طول ومش هتخلى أي حد يضايقني ويخليني عيط؟ دموعك دي غالية عليا جدا يا رب. أنا ما شفتش زيك أبدا، ولا شفت بحبك. أنت بجد تستاهل كل الحب، وانت كمان كل الجميلة، وانا خلقتك على مثال وشبهي. طيب بما انك مش زعلان، كنت جايبة لك وردة، ممكن تقبلها؟ حبيبتي انت وردة في بستاني. كلامك حلو قوي يا رب، بحبك. محبة ابدية احببتك. عشان خاطري، عشان تعب اللي عايش فيه، قويني يا رب علي وما ضعفش عشان